أقول فيها: سفينة من البحور السبع يحكمها فكر سلطان، سفينة من البحور السبع يحكمها فكر سلطان، سفينة شراعها حكمة في كل درب نخاويها، سفينة تمهدت برجال في وقت الحما بركان، تثور الأرض عند الروم من وقعة خطاويها، سفينة في صدرها خنجر ولها سيفين فاحوا البان، وانا من طيب سيرتها عن الحساد داريها، خدها يرتوي بدجلة بها سيف العرب عنوان، مسيرة لو غفلها الوقت ما ينكر حكاويها، خشبها لو رصاصة نعى لنف قلب اليمن خلان، حنا الجيرة ما ننسى في وسط العين شواطيها، تسري قاصد البحرين تحمل لولو ومرجان، حنا نهدي الغالي ولا نرخص لغاليها، سفينة مرت الدوحة غرسنا بطيبها ريحان، وعلى مرفى الكويت الهان شد عزوم راعيها، وأرض الطهر لو زرنا ملينا في حبهم قيفان، نرشف طيبهم زمزم بهم تزهر روابيها، ولدار الحي دار الزين نظل بقربنا أخوان، لحاضرها بقى زايد رمز طاريه يحييها، راع السلم لو يبحر في وسط الغب له إحسان، سفننا في وسط صحراء الربع محد يجاريها، سلام الله على ما جان حكومة وسلطنة وسلطان، أنا لو جيت أختمها أبرجع أبتدي فيها، يا سلام. ثم لو جيت أرسمها فعيني ذابت الألوان، ولو فكرت أوصفها حروفي ما توفيها، ثم لو جيت للأعمى سألته كي تشوف عمان، رد عمان في قلبي أناظرها وراعيها، هنا خلف المحبة والولا يسكن بنا إنسان، حكم كل القلوب بحكمته والشمس يضويها، نعم مولاي ذا حبك سكن في داخلي وزدان، يا قائد في كفوفه خير وحنزرع أراضيها، نحبك سيدي حب العرب للخيل في الميدان، إذا قالوا يمر قابوس بدو تنحر مواشيها، يا آل سعيد على موج القوافي والحرف ربان، مرسى هف منح ذا العيد لجل يختم قوافيها، سفينتنا بشراع السلم تبحر والسبب إنسان، وهو أعظم حكاية للطفل لو جيت أرويها، وهو أعظم حكاية